بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل معكم في هذه السلسلة سلسلة تمارين sur les machines électriques واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 5 sur la machine à courant continu. في هذا التمرين عندنا un moteur shunt. إذن كما تكلمنا في كثير من التمارين أعطوا لي معلومة لابد أن أعتمد عليها، وهو أن هذا النوع تاع الموتور هذا لا كونيكسيون هي سيت اون كونيكسيون شانت، معناها لي دو سيركوي روتور et stator sont en parallèle. واش معناها en parallèle؟ معناها la tension de l'induit est égale à la tension de l'inducteur et le courant total absorbé est égal au courant d'induit plus au courant d'inducteur. Ça. Ce moteur possède les caractéristiques suivantes. Résistance de l'inducteur, donc on a 100 rhéostats de démarrage, on a un rhéostat de démarrage. La résistance de la petite r est égale à 110 ohms. La résistance de l'induit, du rotor grand R, est égal à 0,2 ohms. Tension d'alimentation 220 volts. شكون هي هذه la tension تعمل اسكو تاع الستاتور اسكو تاع الروتور؟ كنا جاوبنا عليها، هي سي لا ميم tension، donc 220 هي en même temps du stator et du rotor. La vitesse de rotation est de 1500 tours par minute, donc à taille oméga, la vitesse de rotation est 1500 tours par minute. Quand l'induit absorbe un courant de 75 ampères. Donc le rotor est absorbé, l'induit et le rotor. Lorsque le rotor absorbe un courant de 75 ampères, le rotor, la machine tourne avec une vitesse de 1500 tours par minute. La première question est représenter le circuit équivalent. كيفاش نريبريزونتيو لو سيركوي ايكيفالون تاع الموتور شانت؟ قالوا لنا في الدخله بلي سيت موتور اكسيتاسيون شانت. اذا عندنا لو سيركوي inducteur en parallèle à le circuit d'induit. هذه سي grand R، هذه سي E. Là, on a la tension petit u est égal grand U à la fois est égal à petit u. عندي un courant total absorbé I total. عندي un petit courant هنا تاع l'inducteur وعندي un grand courant هنا تاع l'induit. هذا هو le circuit équivalent électrique طبعا d'un moteur à excitation shunt. إذا تخلصنا من هذا السؤال. السؤال الثاني calculer la force électromotrice. صح. بالنسبة لا force électromotrice كلكم تعرفوا باللي عندي U est égal à R I plus E. Donc, E est égal à U moins L. Ça. U عطوها لي 220 ناقص R عطوها لي 0,2 fois le courant عطوها لي 75 ampères. والابليكاسيون نيميريك كالعادة ديروها نتوما، أنا ما نديرهاش. طبعا الحل موجود، هذا البي دي اف هذا موجود بالحل تاعو على الموقع نتاعي. اذا كملنا لا فورس الكتروموتريس. الان كالكولي لا بيسونس ابسوربي. كي نجيو نهضروا اخواني الكرام على لا بيسونس ابسوربي، كي نجيو نهضروا على لا بيسونس ابسوربي باش ما ندخلش في لا زون اللي فيها ليماج. كي نجي نحكي على لا بيسونس ابسوربي اخواني الكرام، la puissance absorbée, il y a deux types de puissance absorbée. Il y a la puissance absorbée par l'induit, le rotor,
زائد لا بيسونس ابسوربي بار لو اندكتور. مادام عندي لا ميم طونسيون قلنا U est égal à U، دونك نقدر نكتب لا بيسونس ابسوربي تساوي U ونخرجها فاكتور ونتولي I بلس I. maintenant لي دوني إخواني الكرام، نجي نشوف لي دوني. لا طونسيون عندي سي 220، لو كورون كبير عندي سي 75. السؤال اللي يطرح نفسه لو بوتي كورون ما عنديش، اسكو نقدر نحسبه على حساب لي دوني اللي عندي؟ نقدر نحسبه. لماذا؟ شوفوا مليح لو سيركوي كيفالون تاعنا هنا. U واش تساوي؟ U صغيرة ولا كبيرة؟ قلنا سي لا ميم، تساوي ار اي. كان نكتب لها الوضع، دونك نقدر نحسب لو كورون اي اللي هو U سور ار. هذه عندي 220، بوتي ار عطاوها لي 110. إذا تذكروا في التمرين عطاوني بوتي ار 110. دونك عندي كيفاش نحسب لو بوتي كورون اي. دونك ندير لابليكاسيون نيميريك بور كالكولي لا بيسونس ابسوربي اللي راح تكون 220 فوا 75 بلس 2. طبعا على بالكم بلي هذه راح تساوي 2 امبير. طبعا الوحدات اخواني الكرام مهمه. لا فورس الكتروموتريس تخرج اون فولت، لا بيسونس تخرج او وات. اون فالور سون اونيتي ما عندها حتى معنى، ماناش عارفين واش تمثل. الان نشوفوا لا كاتريام كيستيون، لا بيسونس اوتيل. لا بيسونس اوتيل بالنسبه لا بيسونس اوتيل نذكركم دائما ما تنساوش تحطوا لو بيلون دو بيسونس. عندنا لا بيسونس ابسوربي اخواني الكرام، ابري واحد لي بيرت نجيب لا بيسونس الكترومغنيتيك، ابري سيرتان بيرت نتحصل على لا بيسونس اوتيل. شكون هما لي بيرت اخواني الكرام؟ عندي لي بيرت جول، ستاتور روتور في زوج، وعندي لي بيرت فار، وعندي لي بيرت ميكانيك. في لي نونسي دو ليكزيرسيس لو كان تفكروا عطاونا لي بيرت كونستانت. لي بيرت كونستانت اخواني الكرام شكون هما؟ باختصار لي بيرت كونستانت هادو هما لي بيرت فار زائد لي بيرت ميكانيك. الان اخواني الكرام لاحظوا معايا، نقدر نستعمل لو بيلون دو بيسونس بور كالكولي لا بيسونس اوتيل. هو مطلوب منه هذه هي اللي مطلوبه، وهذا الزوج عندي. دونك نقدر نقول باللي لا بيسونس الكترومغنيتيك موان لي بيرت كونستانت، هذا ناقص الزوج هذا واش تعطي لا بيسونس اوتيل. هذه سيت اون دوني خلاص. اسكو نقدر نحسب هذا؟ الجواب نعم. علاش الجواب نعم؟ نذكركم حنا حسبنا، نذكركم بلا بيسونس الكترومغنيتيك تساوي او فوا اي. هذه حسبناها من لا بروميير كيستيون، وهذا عطاوه لي 75 امبير. دونك جو بو كالكول لا بيسونس الكترومغنيتيك، لي بيرت كوليكتيف سون دوني، نقدر فاسيلمون نحسب لا بيسونس اوتيل. اون اوتر ميثود نقدر نديماري لا بيس ابسوربي. لا بيس ابسوربي حسبتها ناقص لي بيرت جول ناقص لي بيرت كونستانت تعطيني لا بيسونس اوتيل. وشنو هنا؟ لازم نطول ولازم عليه نحسب لي بيرت جول. معناها لا بيسونس اوتيل تساوي لا بيسونس ابسوربي ناقص لي بيرت جول ناقص لي بيرت كونستانت. كي نشوفوا ليكزيرسيس هذه حسبتها بارمي لي كيسيون اللي كاين في ليكزيرسيس، هذه لازم نحسبها، وهذه سيت اون دوني. البيرت جول هنا واش تساوي؟ ار اي او كاري زائد ار اي او كاري. هذا لو كورو حسبته، هذه عطاوها لي، هذا عطاوه لي، وهذا عطاوه لي. مي نطول الحساب، دو بريفيرونس نستعمل هذه، ولكن هذه الدنيا تقدر تطيح في وضعيه كيما هذه. اذا هذا بالنسبه
la puissance utile. الآن إخواني الكرام le rendement et le couple utile. Le rendement إخواني الكرام كلكم تعرفوه. Le rendement يساوي la puissance utile sur la puissance absolue. Où les deux sont calculés. بالنسبة للو couple utile إخواني الكرام كلكم تعرفوا بلي la puissance utile تساوي le couple utile fois la vitesse de rotation. La vitesse عطاوها لي 1500. هذه elle est déjà calculée. Donc facilement نقدر نقول بلي le couple utile يساوي la puissance utile اللي حسبتها la question précédente sur la vitesse de rotation. Mais attention 1500 هذه لازم تحولها لراديو بار سكوند. لأنه علاش هو عطاني 1500 tours par minute. لازم تضربها فوا 2 بي وتقسم sur 60 باش تجيك اون فيتاس تولي بالراديون بار سكوند. علاش نديرو التحويل هذا يا اخواني الكرام؟ التحويل هذا نديروه باش تتوافق الامور مع نيوتن متر. ما تنساوش لا بويسونس راهي اوات. لازم هذه تكون بالراديون بار سكوند باش تجيني يونيتي نيوتن فوا متر. نقدر ندير لكم ديمونستراسيون خفيفه رابيدمون. كلكم تعرفوا لو وات هو جول سور سكوند. الجول هو العمل القوه في الانتقال، اذا هو نيوتن فوا متر سور سكوند. دونك الوات سور راديون بار سكوند واش يعطيني نيوتن متر سور سكوند على راديون سور سكوند. سكوند وسكوند يختزل تبقى نيوتن متر سور راديون. الراديون سون اونيتي كلكم تعرفوا الراديون سون اونيتي ما عنده حتى تاثير وتبقى لي نيوتن في نيوتن فوا متر واللي هي نفسها لونيتي دو كوبل دو مومون اللي هو القوه في الذراع. القوه في الذراع تجيني نيوتن متر. صح. هذه بالنسبه للروندمون. اخر سؤال يقول لك déterminer la résistance du rhéostat de démarrage pour que l'intensité au démarrage soit de 160 ampères. واش معنى السؤال هذا يا اخواني الكرام؟ السؤال هذا كنا عرفنا بلي او ديماراج لو كورون دو ديماراج يكون كبير بزاف. لوبجيكتيف تاعنا انه ما لازمش او ديماراج لو كورون يفوت لا فالور نومينال دو كورون. حاجه لو كان يفوتها الموتور موش مصمم باش يسيبورتي هذيك لا فالور، ما يقدرش يتحملها. وبالتالي حنا لازم نليميتيو لا فالور دو كورون دو ديماراج. هو قال لي ماذا بك ما تفوتش 160 شحال دير لا ريوسات ديماراج. اول معلومه هي او ديماراج. وديماراج اخواني معناها لا فيتاس تساوي صفر. الشيء اللي يستلزم انه كا في الفلو فوا لا فيتاس تساوي صفر. وكلكم تعرفوا كا في الفلو فوا لا فيتاس شكون هي او. اذا او يساوي صفر. نجو نشوفوا ليكواسيون تاعنا دو او تساوي ار اي بلس او. كي نقول او ديماراج معناها عندي لو كورون دو ديماراج وهذه راح تروح وديماراج بصفر. دونك واش يبقى لي لو كورون دو ديماراج يساوي لا طونسيون دو ديماراج على لا ريزيستانس. حنا كي نزيدو الريوستا دو ديماراج دو ديماراج راح نكبروا المقام تصغر نسبه وبالتالي نقصوا من لو كورون. هو قال لي هذا 160 ما لازمش يفوتوا وقال لي هذه 220 هذا. دونك سي فاسيل باش نحسب ار بلس ار اش تي واش راح تساوي لا طونسيون سور لو كورون دو ديماراج اللي هي 220 سور 160. صح. بعد ما حسبت 220 سور 160 ار تاعي ريوستا دو ديماراج عفوا ار اش دي راح تساوي يو سور اي دي ناقص ار. وعليكم يعني ديروا لابليكاسيون نيميريك. والى هنا وصلنا الى نهايه هذا التمرين اللي كان هو في الحقيقه عباره عن اكزامان في 2015. اذا امامكم نموذج تاع امتحان موش صعيب بزاف.
نتمنى إن شاء الله تكون الأمور مفهومة. إلى تمرين آخر إن شاء الله، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله.